يا بعد نايم هذا الولد. عادي عادي، اقعد يمه اقعد اقعد، صار لين الصبح بعد امك، اقعد يلا وروح جيب النتيجة مالتك يا بعد امك، يلا مو تنسي. ايش ماله هالولد؟ عادي عادي يا عادي، خرب بيتك خرب بيت امك. يا يمه ايش تردين؟ خليني نايم، ما تقوليش شنو سالفتك. غير تقوم تجيب النتيجة مالتك. ها نتيجة؟ يلا هسه قايم قايم. يلا يما رايح المدرسة خوش؟ طبعا بعد امك مو تنسي، ان شاء الله كنت تطلع ناجح. يلا بعد امك. يلا رايح. يمه جبت النتيجة وجيت، طش علي شكليت. جبت النتيجة وجيت، طش علي شكليت. هلا جبت النتيجة، هاي جبت النتيجة وجيت، طش علي شكليت. جبت النتيجة وجيت. يا بعد امك، بس هذا شو كل الحمر يمه؟ ها؟ كل الحمر. يمه كان غير انا ردت انحمر مو زواجي. ولك هاي كل حمر يعني انت راسب. الله يطيح حظك. اوقف اوقف، انا اجيب الشحاطه مالته. وقف اليوم. يمه لا مو انا ردت انحمر العيد الحب. فلت اوقف انا شغل. والعمر اركب الخطره ولا. يا يمه والله.